أيها المواطنون، الرئيس جمال عبد الناصر أيها الإخوة المواطنون، أيها الأخوات، الحمد لله الحمد لله الذي أعطانا هذه الفرصة لنرى الأماني وقد تحققت. الحمد لله، فقد كنا نحلم أن نرى الجزائر العربية، وقد رأينا اليوم الجزائر العربية وشعب الجزائر الثائر. الحمد لله. الحمد لله أيها الإخوة. حينما التقيت بكم اليوم وكنت في شوق إلى أن أرى شعب الجزائر الثائر البطل، حينما التقيت بكم في ظهر اليوم كنت أشكر الله من كل قلبي الذي مكنني من أن أعيش هذا اليوم. كنت أشكر الله من كل قلبي وحينما التقيت بكم أيها الإخوة بعد خروجي من الميناء وأنا أحمل لكم مشاعر إخوة لكم في المشرق العربي، في مصر وفي سوريا وفي العراق وفي كل بلد من بلدان المشرق العربي، رأيت نفسي بينكم وكأني في مصر أو كأني في سوريا. حينما سمعت إلى هتافكم في ميدان بورسعيد، سمعت الهتاف فلسطين فلسطين. في ميدان بورسعيد سمعت الهتاف بالقومية العربية. في ميدان بورسعيد سمعت الهتاف بالقومية العربية. في ميدان بورسعيد وعلى طول الطريق سمعت الهتاف بالوحدة، وكنت أقول لأخي أحمد بن بلة إنني حينما أرى هذا الشعب الثائر أشعر أنني بين أهل بلدي، بين أبناء العروبة. أشعر أن الهتاف الذي أسمعه اليوم في هذا المكان هو الهتاف الذي سمعته أنت في مصر وفي سوريا وفي العراق. أيها الإخوة المواطنون، إن العرب أمة واحدة، هذه هي الوحدة العربية الحقيقية. أيها الإخوة المواطنون، إن الوحدة خلقتها الشعوب منذ أول يوم، وجمال عبد الناصر لم يعمل أي شيء لشعب الجزائر، ولكن الشعب العربي الذي آمن بوحدته والذي آمن بحريته، الشعب العربي في مصر الذي كان يكافح من أجل أن يتخلص من الاحتلال البريطاني، كان يشعر بوحدته مع الشعب الثائر الجزائري الذي يريد أن يتخلص من الاستعمار الفرنسي ويحصل على حريته. كان هذا هو ما جمع بيننا، كان هذا هو ما وحدنا
على مر الايام وعلى مر السنين. وحدتنا ايها الاخوة، وحدتنا المعارك الطويلة، وحدتنا المشاعر المتشابكة، وحدتنا الدماء التي ارتبطت على مر السنين وعلى مر القرون، وحدتنا هذه الأمة العربية التي كافحت طويلا من أجل أن تبقى حرة عربية، والتي بذلت الشهداء وبذلت الدماء منذ عشرات السنين ومنذ مئات السنين. لم تنسى أبدا حريتها، ولم ينسى الشعب في مصر أبدا أن الجزائر لا بد أن تكون عربية، وأن شعب الجزائر الثائر لا بد أن ينتصر. هذه هي الوحدة. لقد وحدتنا الشعوب، لقد وحدت الشعوب هذه الأمة العربية كلها، ولم تفرقنا أيها الإخوة المواطنون، أيها الإخوة الأعزاء، لم تفرقنا إلا دسائس الاستعمار، وإلا الأطماع، وإلا الحرب الطبقية التي سلطت علينا، وإلا الاستغلال. نحن أمة واحدة، وكنا دائما أمة واحدة. يشعر الفرد منكم هنا في الجزائر بما يحدث للفرد في مصر أو في سوريا أو في العراق أو في اليمن، وأنا على ثقة أيها الإخوة الأعزاء أنكم هنا كنتم تشعرون بالحرب في اليمن كما يشعر بها الشعب اليمني الثائر، وكما يشعر بها الجيش المصري الذي حارب في اليمن. أشعر بهذا أيها الإخوة لأني في مصر وفي سوريا كنت أشعر بمشاعر الشعب المصري والشعب السوري والشعب العربي في المشرق تجاه الجزائر وتجاه ثورة الجزائر. لقد رأى ذلك أخي أحمد بن بلة بنفسه، رأى ذلك كل من دار المشرق العربي. إن المشرق العربي الذي آمن بوحدته قبل أن تكون بوحدة الأمة العربية، قبل أن تكون هذه الوحدة دستورية، إن المشرق العربي الذي آمن بالوحدة العربية، وأن أمة العرب واحدة، وأن كفاح العرب واحد، كان يشعر دائما ألا بد لشعب الجزائر أن ينتصر. وحينما التقيت في عام 1954 بالأخ أحمد بن بلة حينما أعلن الثورة وكانت القاهرة، شعرت أيها الإخوة وهو يتكلم أنه يتكلم عن آمال شعب، عن آمال شعب الجزائر. شعرت أيها الإخوة وهو يتكلم أنه يتكلم بثورة مثل ثورة شعب الجزائر. شعرت منه أيها الإخوة بإيمان في انتصار شعب الجزائر. حينما التقيت بالأخ أحمد بن بلة سنة 1954 كنت على ثقة أن الجزائر لا بد أن تنتصر بعون الله، وما دام فيها مثل أحمد بن بلة، ما دام فيها هؤلاء الثوار. وقال أحمد بن بلة أيها الإخوة في هذه الأيام أن الشعب لا بد أن ينتصر، وأن الثورة لا بد أن تمتد. أيها الإخوة، وأنا بينكم اليوم بعد أن ثرتم وبذلتم ودفعتم، بذلتم الدماء وبذلتم الأرواح، وأنا بينكم اليوم هنا في أرض الجزائر، أرض الأحرار، أرض الثوار، أرض المليون شهيد. أحمد الله من كل قلبي، أحمد الله الذي أعانكم على الصبر أكثر من 7 سنوات في الثورة وفي القتال حتى تحققون النصر. أحمد الله الذي مكن من كفاحكم أن ينتصر وأن تلتقي ثورتكم هنا
المنتصرة في الجزائر، بثورة الشعب العربي في مصر، وبثورة الشعب العربي في العراق، وبثورة الشعب العربي في سوريا، وبثورة الشعب العربي في اليمن، وبثورة الشعب العربي في كل بلد عربي من اجل الحرية ومن اجل الاستقلال ومن اجل الوحدة العربية. ايها الاخوة المواطنون، كنت اتمنى ان ارى الجزائر عربية. كنت اتمنى منذ قامت الثورة سنة 52 ان ارى الانجليز وقد خرجوا من مصر، وان ارى الجزائر وقد استقلت واصبحت عربية، وان ارى الامة العربية وقد توحدت واصبحت امة كبرى واصبحت دولة عظمى تعيد الامجاد القديمة، الامجاد المبنية على الحرية وعلى العدالة وعلى المساواة وعلى العمل من اجل الانسان ومن اجل حرية الانسان. وانا اليوم ايها الاخوة المواطنون بينكم ومعي اخي احمد بن بلة الذي التقيت به في سنة 54، كله امل في الحرية وفي الاستقلال. انا اليوم وانا بينكم احمد الله الذي اعطانا هذا النصر الكبير، احمد الله الذي اعطى هذا الشعب الثائر قوة الايمان ليدفع الثمن الغالي، 1,000,000 شهيد، 1,000,000 بطل. الجزائر ارض ثوار، يفخر بكم ايها الاخوة العرب في كل مكان ان الجزائر ارض ثوار، الجزائر بلد الابطال، الجزائر بلد الشعب الذي صابر وجاهد وكافح وصمم على ان يرفع علم الحرية. وانا اليوم بينكم وارى علمكم، علم الجزائر الحبيب الذي نسجتموه بايديكم وعرقكم ودمائكم وبارواح شهدائكم، وقد ارتفع عاليا ليعلن للعالم اجمع ان شعب الجزائر قد استقل، وان شعب الجزائر قد تحرر، وان شعب الجزائر قد اعلن اليوم بحرية عن طبيعته، عن انفعاله، عن احاسيسه، اعلن عن ايمانه بالقومية العربية والوحدة العربية، واعلن عن ايمانه بالحرية العربية. انني اليوم شعرت بقوة كبرى وانا اسير بينكم من الميناء الى قصر الشعب، لاني فعلا احسست بقوة هذا الشعب البطل المكافح المناضل، احسست بمشاعر هذا الشعب الذي تحرر واصبح تحرره زيادة لقوة الامة العربية. اليوم ايها الاخوة المواطنون وانا كنت امر بينكم كنت احس بالمعارك التي دخلها اخوتكم، والمعارك التي خضتموها هنا بالمدفع والبندقية وبكل شيء من اجل الحرية. واحمد الله ان الحرية رفرفت علينا في المشرق، وان الحرية رفرفت اعلامها هنا في المغرب، وان امة العرب تسير رافعة اعلام الحرية، وهي تعمل بعد ان دفعت الدماء وبعد ان دفعت الارواح وبعد ان ضحت وناضلت لترفع راية الكرامة الانسانية. اننا هنا اليوم معكم ايها الاخوة ايها المناضلون، ايها الثوار، وقد انتهت ثورتكم المسلحة من اجل الحرية ومن اجل الاستقلال، وبدأت ثورتكم
الكبرى من اجل الاشتراكية ومن اجل العدالة الاجتماعية. اننا معكم اننا ايها الاخوة سرنا في هذه المعركة. اخواتكم في مصر تخلصوا من الاستعمار وتخلصوا من الاحتلال، ثم جابه العدوان الثلاثي وجابه عدوان اسرائيل، وقاتلوا وصبروا وانتصروا، وكان كل فرد منهم يعرف انه انما يدافع عن ارض مصر وفي نفس الوقت يدافع عن امة العرب كلها. ثم بعد هذا بدأنا في رفع راية العدالة الاجتماعية لنتخلص من السيطرة التي قاسينا منها في الماضي، سيطرة الطبقة المستغلة. تخلصنا من الاقطاع وتخلصنا من سيطرة رأس المال المستغل، ورفعنا راية العدالة الاجتماعية لأننا كنا نعرف أن الحرية جناحيها هما الديمقراطية والاشتراكية. والاشتراكية أيها الإخوة هي الديمقراطية الاجتماعية. واليوم ونحن معكم هنا نرى أنكم تبنون بلدكم بالعرق وبالكفاح كما حصلتم على حريتكم بالدم وبالأرواح. ونقول لكم إننا نساندكم دائما كما ساندناكم في الماضي، ونعرف أن هذه المساندة هي قوة لنا، لأن شعب الجزائر الثائر، شعب الجزائر الحر، حينما يساند الأمة العربية إنما يكون قوة للأمة العربية كلها في كل جزء من أرجائها. أيها الإخوة المواطنون، إن الأحاسيس التي شعرت بها اليوم وأنا ألقاكم، إن الانفعال التي شعرت به اليوم وأنا بينكم لا يمكن لإنسان أن يتخيله، لأن هذا اليوم في الحقيقة كان يظهر لنا في الماضي أنه حلم، ولكن الله كبير. الله الذي نصركم. كنا نشعر أن ما رأيناه اليوم كنا نحلم به منذ سنوات، ولكنه أصبح حقيقة. الحمد لله الذي مكننا من أن نرى هذه الأيام. الحمد لله الذي أعطانا هذه الفرصة لنرى الجزائر العربية، الجزائر المستقلة. وأنا أشعر اليوم بفرحة أخي أحمد بن بلة وإخوانه الذين جاهدوا وقاتلوا معه. أشعر أنه في سنة 54 أيضا كان يحلم بهذه الأيام، وقد قال لنا اليوم أنه كان يحلم بهذه الأيام. إننا نحمد الله الذي أعطى هذا الشعب القوة والقدرة على الكفاح، والذي أعطى هذا الشعب هذا القائد المناضل المكافح الذي قاده من أجل النصر ومن أجل الحرية. وقد قال أحمد بن بلة في سنة 54 أن لا بد أن ننتصر أو نستشهد من أجل الحرية ومن أجل الاستقلال. الحمد لله الذي انتصر أحمد بن بلة وانتصر شعب الجزائر الحر المكافح. اسمحوا لي أيها الإخوة
ايها الاخوة، اسمحوا لي ان انقل اليكم تحية كل فرد من ابناء الجمهورية العربية المتحدة. وكما قلت لكم، كانوا جميعا يعيشون معكم ثورتكم وكفاحكم، وقد فرحوا جميعا بانتصاركم. واسمحوا لي ان اقول للاخ احمد بن بلة اننا من كل قلوبنا نرجو من الله ان ينصرك وينصر شعب الجزائر في مرحلة البناء والاشتراكية، كما نصرك ونصر شعب الجزائر في مرحلة الحرية والاستقلال. إننا أيها الإخوة في هذه المرحلة نسير جنبا إلى جنب في كل مكان من أرجاء العالم العربي من أجل البناء، من أجل الاشتراكية، من أجل العدالة الاجتماعية، من أجل أن ترتفع أعلام الحرية وأعلام الاستقلال، من أجل أن نبني الأمة العربية القوية الموحدة التي يشعر كل فرد فيها بالعزة والحرية والكرامة والمساواة. إننا نسير من أجل تحقيق الشعارات التي سمعتها اليوم وأنا أسير بينكم: القومية العربية، تحرير فلسطين. القومية العربية، تحرير فلسطين. الوحدة العربية، بناء الدولة العربية الموحدة الكبرى. وهذا سيكون بعون الله وبفضل كفاحكم ونضالكم ونضال الشعب العربي في كل مكان من أرجاء الوطن العربي. والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله.